السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ العيادي أيوب، واليوم غادي نشرحوا درس من أهم الدروس اللي عندكم في المستويات الإعدادية، يعني في السنة الأولى إعدادي والسنة الثانية إعدادي وحتى في السنة الثالثة إعدادي. كيتعلق الأمر بدرس الحساب الحرفي كالكول لاترال. نظرا للأهمية ديال هذا الدرس هذا حاولوا تركزوا معايا مزيان، الله يرضي عليكم باش تفهموه ايطاب باغ ايطاب. الله يرضي عليكم كل واحد ياخذ فيكم واحد الدفتر وواحد الستيلو وتبعوا معايا مرحلة بمرحلة باش تفهموا هذا الدرس هذا. كنتمنى تكونوا خديتوا الدفتر والستيلو ديالكم، حاولوا تتبعوا معايا مرحله بمرحله الله يرضي عليكم باش تفهموا هذا الدرس هذا مزيان، لحقاش مهم بزاف. نبداو اول مفهوم في الدرس هذا واللي هو مفهوم التعبير الحرفي. كاسكون اكسبرسيون ليترال. ملي كتسمع انت تعبير حرفي بحال في اللغه العربيه ولا اللغه الفرنسيه، كتسمع جمله اون فراز مثلا، كتسمع واحد الجمله معينه، واضح؟ اذا هذيك الجمله هي عباره عن تعبير لغوي مثلا. اذا في الرياضيات عندي نفس الشيء، ملي كنقول اون اكسبرسيون هو تعبير، ولكن واش فيه جمل؟ لا، فيه دي نومبر، فيه اعداد. une expression c'est l'enchaînement des opérations، هو سلسلة من العمليات، ومن طبيعة الحال ملي كنقولوا عملية راه كتكون بين عددين. باغ اكزومبل ملي غادي نكتب 5 plus 3، 5 plus 3 est une opération، c'est l'opération de l'addition. ملي كنكتبوا 7 moins 2 c'est une opération اللي هي l'opération ديال la soustraction. إذا هذه l'addition وهذه l'opération de la soustraction. La même chose lorsqu'on écrit par exemple 2,3 fois 3 sur 5, c'est une opération, mais c'est une opération de la multiplication, la multiplication. Très bien. La même chose, il a dit 12 divisé par 0,4. C'est une opération, mais opération de la division. Ce sont des opérations. Mini كنجمع أنا هاد les opérations entre eux par des signes plus ou moins, ou bien la multiplication ou bien la division. هنا تنشكل une expression algébrique، كنشكل واحد التعبير رياضي. ملي تنقول لك شنو هو تعبير رياضي، هو سلسلة من العمليات، enchaînement des opérations. Par exemple 5 plus 3 moins 4 fois 2 est une expression algébrique. هو عبارة عن ماذا؟ هو عبارة عن تعبير جبري. لماذا؟ لأنه يتكون من سلسلة من العمليات. عندي هنا l'addition، la soustraction ولا multiplication. ملي كتسمع تعبير رياضي هو عبارة عن ماذا؟ سلسلة من العمليات، سلسلة من العمليات. هذه التعابير الرياضية هذه التعابير الرياضيه تقدر تكون مثلا فيها على addition ou bien على soustraction ou bien la multiplication. اذا هنا ملي كيكونوا عندي اكثر من عمليه راه كنسميه une expression algébrique، كنسميه تعبير رياضي. طيب غناخذ هذا التعبير الرياضي هذا غنحتفظ بنفس التعبير 5 plus 3 moins، ولكن on remplace 4 par exemple par a fois 2. هذا c'est une expression algébrique. mais شنو الفرق اللي عندي هنا ولا شنو الحاجه اللي زيدناها؟ عندي هنا واحد اللاتر، عندي هنا واحد الحرف. on dit que cette expression mathématique ou bien cette expression algébrique est une expression littérale. تنقول هذا التعبير الجبري هذا هو عباره عن ماذا؟ عن تعبير حرفي. علاش سميتو تعبير حرفي؟ لحقاش هنا عندي دي لاتر. نزيدو اوتر اكزومبل مثلا، عندي هنا 5 plus x moins 4 fois y. La même chose. هذا c'est une expression littérale. علاش une expression littérale؟ لحقاش هنا عندي دي لتر، هنا عندي x وهنا عندي y. هذا راه كيتسمى تعبير حرفي. اذا كمفهوم شنو هو التعبير الحرفي؟ هو تعبير رياضي ولا تعبير جبري. اشنو فيه دي لتر، فيه حروف. نزيد مثال اخر، مثلا عندي 7x à la puissance 2. lorsqu'on dit 7x c'est-à-dire 7 fois
x, lorsqu'on dit 5y, c'est-à-dire 5 fois y. Très bien, je fais un chiffre de puissance. Alors, 7 fois x au carré, je vais ou bien plus 3y moins 2. Alors, 7x au carré plus 3y moins 2, c'est une expression littérale. Très bien. Souhait, moi j'ai la valeur de x, il y a la valeur de y? Non. Alors, ملي كيكونوا عندي des lettres différents, راه chaque lettre عندها واحد la valeur ديالها. هنا مثلا إلا خديت هذا التعبير دابا عندي مثلا 5x au carré moins 3x plus 1. Alors, x هذا راه il représente اشنو؟ la même valeur راه كيمثل ليا نفس القيمة. يعني إلا كانت x هنا 4 حتى x هنا راه غادي تاخذ 4. تري بيان. إذا هذا الشيء بالنسبة للمفهوم ديال التعبير الحرفي. تفهم اشنو كنقصد بالتعبير الحرفي؟ Alors, lorsqu'on dit une expression littérale, هو واحد l'expression اللي كيكونوا فيه des lettres و enchaînement des opérations بطبيعة الحال، ولكن في هذا l'enchaînement كاين عندي des lettres. تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو كنقصد بون اكسبرسيون ليترال، شنو كنقصد بالتعبير حرفي. دابا غادي ندوزو كيسكو لو كالكول ليترال، شنو هو الحساب الحرفي. تنظن هذا سؤال بسيط. الحساب الحرفي هو الحساب اللي كيتم على الاكسبرسيون ليترال، هو داك لو كالكول اللي كنديروه على هذاك التعبير الحرفي. الوغ برونو مثلا واحد ليكسبرسيون ا ايغال 5x moins 3y plus 1. هذا c'est une expression littérale. هذا عبارة عن ماذا؟ عن تعبير حرفي. غادي نطلب منك calculer, c'est-à-dire le calcul هنا calculer a ou bien la valeur de a pour x égale à 2 et y égale à مثلا moins 5. شنو طلبت منك؟ تحسب لي la valeur de a وتكون عندك la valeur telle que x égale à 2 et y égale à moins 5. Alors, pour calculer la valeur de a, on remplace x par la valeur 2 et on remplace y par la valeur moins 5. باش نحسبوا داك التعبير ديال a غادي نعوضوا x هنا باش بجوج وغادي نعوضوا y باش بناقص 5. Très bien. غنديروا a égale 5, alors, on a 5x, il y a 5 fois x. Alors, lorsqu'on dit 5x, c'est 5 fois x. Quelle est la valeur de x? C'est 2. C'est-à-dire 5 fois 2 moins 3y. 3y, c'est 3 fois y. C'est-à-dire, quelle est la valeur de y? C'est moins 5. C'est 3 fois moins 5. On ne peut pas calculer comme ça. Je vais dire des parenthèses là. يمكنش يكونوا عندي جوج الاشارات مكتوبين حدا بعضياتهم. صافي تنديروا في اقواس. بلس 1 ومن بعد نحسب. دابا حصلنا على une expression algébrique ما فيهش دي lettres. Alors 5 fois 2 c'est 10 car هنا من طبيعة الحال la priorité pour la multiplication. دائما الأولوية كنعطيوها لمن؟ تنعطيوها لعمليات الضرب. Alors عندي هنا une opération de multiplication وهنا une opération de multiplication. Alors 5 fois 2 c'est 10 car le produit de nombres positifs est un nombre positif. Moins 3 fois moins 5. هذا nombre négatif وهذا nombre négatif. Le produit ديالو كيفاش غيكون؟ غيكون positif. Alors نديرو هنا واحد petit rappel على le produit des nombres relatifs. Il عندك مثلا moins fois moins, c'est-à-dire nombre négatif, غيعطيك plus. Le plus fois le plus, شنو غادي يعطيك؟ plus من طبيعة الحال. و le moins fois plus غيعطيك moins. et le plus fois moins شنو غادي يعطيك؟ moins. Très bien. Alors هنا نعرض عليكم هادو قواعد مهمة اللي خصكم تضبطوها معايا. ملي كيكون عندي الجداء ديال العددين اللي هما نفس الإشارة يكونوا دائما موجب، وجداء عددين مختلفين الإشارة يكونوا دائما سالب. Très bien. Alors عندنا 5 fois 2 c'est 10. Moins fois moins c'est plus. 3 fois 5 c'est 15. Plus 1. هذه دابا عندي des opérations d'addition. 10 plus 15 c'est 25. 25 plus 1 c'est 26. Très bien. Alors la valeur de a est égale à 26 pour x égale à 2 et y égale à moins 5. نزيد مثلا مثال آخر. Calculer b ou bien a, la même chose, a pour x égale à 5 sur 2 مثلا.
et y égale à 1. مطلوب مني نحسب la valeur de a pour x. هذه الحالة دابا شنو عاطيك x c'est 5 sur 2. واش عاطيك y 1. Alors on remplace dans l'expression de a x par 5 sur 2 et y par 1. باش نحصلوا. Alors on a a égale 5x moins 3y plus 1. On remplace x par 5 sur 2. On obtient 5 fois 5 sur 2 moins 3. La valeur de y, c'est 1, c'est-à-dire 3 fois 1 plus 1. Alors, 5 fois 5, c'est 25 sur 2 moins 3 fois 1, c'est 3 plus 1. Très bien. Alors, c'est 25 sur 2 moins 3 plus 2, c'est moins 2. Alors, pour calculer la soustraction ou bien la différence des deux nombres, on cherche le dénominateur commun. نقلبوا على المقام الموحد. Donc, شنو هو المقام الموحد؟ هو 2. C'est 25 moins 2 fois 2, c'est 4. Alors, 25 moins 4, c'est 21 sur 2. إلا بغينا نزيدو نحسبوها أكثر شنو غتعطيني؟ 10,5. Alors, la valeur de A, هذه الحالة هذه هي 10,5. Très bien. Alors, تنتمنى تكونوا فهمتوا qu'est-ce que ça veut dire calculer une expression mathématique. دابا نمشيو نعطيو مجموعة الأمثلة وهنا جا الدور ديالكم نتوما داك الدفتر والستيلو وحاولوا تخرجوا هاد الأمثلة هادو. Très bien. Alors, مثلا ناخذوا calculer les expressions, ou bien calculer B pour calculer exercice, calculer B pour. هنا غادي نعطيكم جوج الحالات ولا ثلاثة الحالات. Alors pour B, نعطيو بعدا l'expression de B, x égale à moins 2 et y égale à moins 1. X égale à 3 sur 2 et y égale à 0. On a sachant que التعبير ديال هذاك B هو اش؟ B égale ناخذ مثلا 2x plus 3y moins 5. Très bien. Alors, غادي نديرو بوز الفيديو وغادي نتخرجوا هاد ليكزارسيس هذا ودوزو معايا الكوريكسيون ديالو، نديرو التصحيح ديالو. الوغ ندير انا التصحيح ديالو من بعد ما تكونوا نتوما خرجتوا وتشوفوا داكشي اللي خرجتوا واش عندكم صحيح ولا عندكم خاطئ. طيب الوغ التصحيح ديال هاد ليكزارسيس هذا. الوغ نبداو اول حاله عندي كالكولون ا pour. Alors, réponse calculons A bien B pour x égale à moins 2 et y égale à moins 1. Alors, pour calculer la valeur de B, on remplace x par sa valeur et y par sa valeur. Alors, quelle est la valeur de de x? De x plus 3y moins 5. Quelle est la valeur de x? C'est moins 2. 2 fois 2x, c'est-à-dire 2 fois x. C'est 2 fois moins 2 plus 3y, c'est-à-dire 3 fois y. Quelle est la valeur de y? C'est moins 1. C'est 3 fois moins 1. Moins 5. Très bien. Alors, 2 fois moins 2, le produit de deux nombres de signes contraires est un nombre négatif. Alors, moins 4. Plus fois moins, c'est moins. 3 fois 1, c'est 3. Moins 5. Très bien. La somme des nombres de même signe est, on garde le signe et on additionne les distances à 0 des nombres. C'est-à-dire 4 plus 3, c'est 7. 7 plus 5, c'est 12. Alors, c'est moins 12. اللي ما فهمش هذه ندير واحد ليكزومبل هنا باش تفهموا. ملي كنبغي نحسب لا سوم دو نومبر اذا كانوا هذوك لي دو نومبر عندهم الميم سين. باغ اكزومبل عندي موان 3 موان 4 هادو عندهم الميم سين. الوغ اون غارد لو سين et on additionne les distances à 0 des deux nombres. 3 plus 4 c'est 7. اذا كانت عندهم مثلا سين كونترير باغ اكزومبل موان 3 plus 5.
اش كنحطو؟ كنحطو الاشاره ديال ابعد مسافه على الصفر اللي هو 5 اي اون اديسيون لي ديستانس ا 0. 5 موان 3 سي 2. تري بيان. Alors, هادشي بالنسبه للحاله الاولى، c'est-à-dire la valeur de b pour x égale à moins 2 et y égale à moins 1. ندوزو دابا الحاله الثانيه اللي عندي فيها la valeur de x 3 sur 2 et la valeur de y 0. Alors, on a b égale 2x plus 3y moins 5. وعندي x égale في هذه الحاله هذه x égale à 3 sur 2 et y égale à 0. Alors, on calcule ces 2 fois, quelle est la valeur de x? C'est 3 sur 2, c'est-à-dire 2 fois 3 sur 2, plus, quelle est la valeur de y? C'est 0, c'est-à-dire 3 fois 0, moins 5. Alors, là, on peut simplifier de manière, parce que la multiplication, on peut simplifier diagonalement ou bien verticalement. C'est-à-dire, je pense pas 3. 3 fois 0, c'est 0, moins 5. C'est-à-dire 3 moins 5. Alors, وصلنا لهذه الحالة اللي شرحت هنا. شنو عندي؟ عندي هذا nombre positif, هذا nombre négatif. Alors, pour calculer la différence ou bien la somme ديال هاد les deux nombres, كنحطوا ديال أبعد مسافة عن الصفر موان. واش كنديروا؟ الفرق ديال العددين ديال مسافة العددين. 5 moins 3 c'est 2. Alors, la valeur de b في هذه الحالة هذه هي moins 2. Alors, هادشي بالنسبة فيما يخص الحساب الحرفي. الوغ من بعد ما تعرفنا على شنو هو التعبير الحرفي وشنو هو المفهوم ديال الحساب الحرفي، غادي ندوزو دابا لكيفاش نبسطوا واحد التعبير حرفي. كومون ريدوير اون اكسبرسيون ليترال. الوغ في الرياضيات دائما خاصك تعطيني واحد الكتابه رياضيه مبسطه باش تكون واضحه. الوغ حتى بالنسبه للتعابير الرياضيه ملي كيكون عندك اون اكسبرسيون ليترال اشنو خاصك دير؟ خاصك تبسطو الا قدرتي تبسطو. شنو المفهوم ديال بسط هذاك التعبير الرياضي؟ يعني نحاول انا نكتب ذاك التعبير الرياضي باقل عدد ممكن من العمليات، لحقاش قلنا ان التعبير الرياضي هو سلسله من العمليات. الوغ الا كانوا عندي 5 العمليات واستطعت الا قدرت نكتبوا ب3 العمليات، الوغ راه شنو درت؟ راني بسطت هذاك التعبير الرياضي. باغ اكزومبل الا مثلا انا في واحد النهار كليت مثلا 2 ديال التفاحات، وفي نهار اخر مثلا كليت 3 ديال التفاحات، وفي نهار اخر كليت تفاحه وحده. الوغ الا بغيت نبسط هاد العمليات هادو اللي عندي 2 تفاحات زائد الى اخره، شنو غادي ندير؟ كليت هنا 2 وكليت هنا 3 هي 5 وكليت هنا وحده هي 6. الوغ كليت 6 بون. الوغ شنو درت انا هنا؟ راني بسطت هذاك الكتابه اللي عندي. كانوا عندي هنا 3 تيرم وحصلت على تيرم واحد. الوغ شنو درت؟ بسطت هذاك التعبير. مثلا الا عندي 2 بي كليت مثلا 2 ديال التفاحات وكليت مثلا 3 ديال البنانات. هنا واش تقدر تقول لي راه كليتي مثلا 5 تفاحات بنانات، لا 5 ديال التفاحات لا 5 ديال البنانات؟ لا. الوغ هذا الشيء غيبقى كيف ما هو. علاش؟ لحقاش ما عنديش المام فغوي. هنا كليت تفاح وهنا كليت البنان. الوغ اون نو بو با دير 5 بوم او بيان 5 بانان، ولكن نقدر نقول 2 ديال التفاحات و3 ديال البنانات. الوغ هذا ما نقدرش نبسطو، هذا كيبقى كيف ما هو. واضح؟ مفهوم؟ الوغ الا كانت عندي نفس لا فامي مثلا نفس الفروي، الوغ نقدر نجمع، ولكن ما كانش عندي نفس الفروي راه ما نقدرش نجمع. نقدر نخصو نقولوا راه حنا كلينا مثلا 5 ديال الفواكه، ولكن واش حددنا شنو هما دوك الفواكه؟ لا. الوغ هنا 2 ديال التفاحات و3 ديال البنانات. نمشيو لي زيكس او لي زيكغيك باش نفهموا هذا الشيء اكثر. الوغ باغ اكزومبل عندي مثلا دابا une expression littérale. A مثلا فيها 2x plus 3y moins 5x plus 7y ou bien 7y. الوغ هنا نفس الشيء غنشوفوا شكون هما اللي عندنا فيهم نفس الحرف. هنا عندي x وهنا عندي x. الوغ اون بو اديسيوني هاد لي دو تيرم. الوغ نجيبهم حدا بعضياتهم بور سامبليفي ليكريتور. 2x moins 5x و 3y من طبيعة الحال هنا plus 7y. لحقاش x représente le même nombre, y représente le même nombre. الوغ هنا نقدروا نجمعوا هادو 2x moins 5y. الوغ شنو اللي كنجمع؟ كنجمع على لي كويفيسيون اللي عندي هنا. 2 moins 5 c'est moins 3y.
x. Alors la même chose هنا عندي 3 plus 7 c'est 10 y. شحال كان عندي هنا من تيرم 1 2 3 4 شحال ولا عندي هنا 2. alors شنو درت بسطت هذاك التعبير الحرفي. هادشي اللي كنقصدو بغيدوير اون اكسبرسيون ليترال. نزيد مثال اخر باش تزيدو تفهموا اكثر. بي مثلا عندي مثلا 4x à la puissance 2 moins 2y plus 3x moins 7y plus 1. alors عندي une expression littérale. alors فين هما اللي عندهم نفس الحرف؟ تقول لي x هنا و x هنا. نو هذا على puissance 2 هذا على puissance 1. alors ما عندهمش الميم دوغري. alors on ne peut pas additionner هاد لي دو. نو خاص يكون عندهم الميم دوغري. الله يرضي عليكم. alors 4x au carré غتبقى بوحدها هنا. alors هنا plus 3x غتبقى بوحدها moins 2y moins 7y plus 1. ردوا بالكم مزيان الله يرضي عليكم. on ne peut pas additionner هاد لي دو تيرم. alors غتبقى 4x au carré plus 3x moins 2 moins 7. هنا غنقدر نجمعهم علاش عندي هنا y عندي هنا y سي moins 9y plus 1. alors اشنو درت؟ بسطت واحد التعبير رياضي. alors ملي كنقول لك غيدوير اون اكسبرسيون ليترال خاصك تحاول تكتب لي هذاك التعبير الرياضي باقل عدد ممكن من العمليات باش نشوفكم واش فهمتوا مزيان ولا لا. خذوا الستيلو وخذوا الدفتر وديروا بوز الفيديو وخدموا معايا هذا ليكزيرسيس هذا. واضح؟ alors ناخذ واحد ليكزيرسيس ونخدموه باش نشوفوا واش فهمنا مزيان شنو كنقصدوا بغيدوير اون اكسبرسيون ليترال. ردوا بال معايا مزيان الله يرضي عليكم. alors ناخذ مثلا اكزومبل هنا زيدوا نص هذا الشيء. alors ناخذ مثلا réduire les expressions suivantes. réduire les expressions suivantes. alors ناخذ نختاريت لكم واحد المجموعه من الامثله هنا نخدموهم. alors on a a égale 3a plus 7a moins 5a. واختاريت لكم b égale 3x à la puissance 2 plus 7x moins 2x à la puissance 2 plus 4x moins 13. ou c هذه 13 c'est 9x au carré moins 2y plus 7x au carré plus 4y plus 6. on a l'exemple d 5x moins 3y plus 2x moins 5x plus 3y moins 7. alors ركزوا معايا مزيان هنا. نتوما تكونوا درتوا بوز وخدمتوا دابا هاد لي زيكزيرسيس. ركزوا باش تشوفوا واش الاجوبه عندكم جات صحيحه ولا جات خاطئه. نبداو بالاكسبرسيون الاول ريدويزون. alors réduisons a. شنو عندي a؟ عندي a égale 3a plus 7a moins 5a. alors هنا عندي a. alors on peut additionner les termes هادو. 3a plus 7a c'est 10a moins 5a. 10 moins 5 c'est 5. alors شنو غادي يعطيني هاد الشيء؟ غادي يعطيني 5a. très bien. ندوزو دابا l'expression b. réduisons b. alors l'expression de b شنو عندي؟ on a b égale 3x au carré plus 7x moins 2x au carré plus 4x moins 13. alors باش نبسطوا الخدمه ديالنا كنشوفوا شكون هما اللي عندهم ميم باز و ميم دوغري. alors x au carré 3x au carré moins 2x au carré. on a plus 7x plus 4x moins 13. très bien. alors 3 moins 2 كنحسبوا لي كويفيسيون. هاد x au carré ما تنقربوش ليها صافي. عندي 3 ستيلوات ناقص 2 ستيلوات غيبقى عندي ستيلو واحد x au carré 1x au carré. ملي كنكتبوا هنا 1 x سيتادير x. الله يرضي عليكم ردوا البال باش تبقاو فاهمين.
Alors, نفس الشيء هنا عندي 3 moins 2 c'est 1 c'est x au carré. 7 plus 4 c'est 11 x ماشي 11 x au carré لحقاش انا كنخلي x وكنجمعها لي كويفيسيون ما كنجمعش هادو ما كنديرش البرودوي ديالهم. moins 13. Alors, c'est l'expression de B. Alors, je m'arrête une expression réduite. عطيت واحد التعبير اللي هو مبسط. ندوزو دابا C. Réduisant C. Alors, بالنسبة ل C شنو عندي؟ C égale 9x au carré moins 2y plus 7x au carré plus 4y plus 6. Alors, comment réduire cette expression? Alors, on dit 9x au carré, on a 7x au carré. 9x au carré plus 7x au carré moins 2y plus 4y plus 6. Alors, 9 plus 7, c'est 16x au carré, moins 2 plus 4, c'est 2y plus 6. Alors, c'est une expression mathématique. Les réduisant D. ندوزو دابا D. حاولوا تركزوا معايا مزيان الله يرضي عليكم في D. Alors, on a D égale 5x moins 3y plus 2x moins 5y plus 3y moins 7. Alors, faites l'expression هذا قبل ما نحسب ولا نحاولوا نكتبوا هذا بشكل واضح. 5x plus 2x moins 3y moins 5y plus 3y moins 7. Très bien. Alors, إذا لاحظنا هنا عندي des nombres opposés وأنا كنعرف la somme de deux nombres opposés est nul كيساوي لي دائما صفر. Par exemple عندي moins 5 plus 5 اش غتعطيني؟ غتعطيني 0. moins 3x plus 3x شنو غتعطيني؟ غتعطيني 0. c'est-à-dire 5x هنا ou bien moins 3y مشات مع 3y. alors ركزوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. عندي صافي هاد اللي عندي في لي نومبر اوبوزي. alors هنا 5x plus 2x c'est 7x moins 5y moins 7. Très bien. Alors, حصلت على une expression mathématique اللي هو مبسط. مفهوم؟ alors هاكا كندير التبسيط ديال واحد التعبير رياضي. تنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد الفقرة هادي لحقاش مهمة بزاف. ندوزو دابا لفقرة أخرى. إذا قلنا أن التعبير الحرفي هو سلسلة من العمليات. من طبيعة الحال كيكونوا فيه دي لاتر كيكونوا فيه حروف. هذا التعبير الحرفي هذا. التعبير الحرفي عندي جوج الأنواع. une expression factorisée et une expression développée. شنو كنقصدو une expression mathématique ou bien une expression littérale développée. تعبير رياضي منشور. شنو كتفهم من هذا المصطلح هذا ديال التعبير رياضي منشور؟ ملي كيكون عندي une expression littérale ou bien une expression algébrique يقدر يكون sous forme des termes ou bien des facteurs. comment؟ مثلا إذا عندي x plus 3y moins 7z. هذا c'est une expression mathématique développée. علاش؟ لحقاش مكتوب على شكل حدود. غتقول لي فاش عرفتي يا استاذ الحدود؟ اللي كيفرق لك ما بين الحدود وهو لو سين بليس ولو سين موان. سيتادير هنا هذا كيتسمى الحد الاول، هذا كيتسمى الحد الثاني، هذا كيتسمى الحد الثالث. الوغ هذا التعبير هذا هو تعبير رياضي منشور. سي اون اكسبرسيون ليترال ديفلوبي. تعبير رياضي منشور. لماذا؟ لانه على شكل حدود. تري بيان. نزيد مثال اخر. باغ اكزومبل عندي مثلا x plus 5 moins 3y plus 7x moins 2. هذا تا هو راه سي اون اكسبرسيون ليترال. تعبير حرفي. واش منشور ولا معمل؟ منشور من طبيعه الحال. علاش منشور؟ لانه عباره عن حدود. غتقول لي فين هما هاد الحدود؟ ها الحد الاول، ها الحد الثاني وها الحد الثالث. علاش الاستاذ هذا ما اعتبرتيش حد؟ داكشي اللي داخل الاقواس كيتعتبر عدد واحد. باغ اكزومبل اكس بلس 5 هذا نعتبره انت عدد واحد. ما خصكش تقول لي اكس بوحده و5 بوحده. هذا كامل كيتعتبر عدد ولا كيتعتبر حد. نفس الشيء هنا هذا كيتعتبر حد وهذا كيتعتبر حد. الوغ كومبيان تيرم ici il y a 3 termes. عندي 3 ديال الحدود. الوغ سي اون اكسبرسيون ماتيماتيك ديفلوبي. مثلا الى خدينا دابا 5 plus x 3 moins y
7 بلس مثلا زد. واش هذا اون اكسبرسيون ماتيماتيك ديفلوبي او بيان فاكتوريزي؟ غتقول لي هنا نحدد عدد الحدود اللي عندي. شحال عندك من حد؟ عندك حد واحد، هذا كامل راه عباره عن حد. علاش؟ غتقول لي هاد البلوس والموان هادو راه داخل الاقواس، قلنا تعتبروا عدد واحد، هذا كامل. اشنو ما بين هاد القوس وهاد القوس؟ فوا. واشنو ما بين هاد القوس وهاد القوس؟ عندي فوا. الوغ اون دي 5 بلس اكس فاكتور 3 موان ايكغيك فاكتور 7 بلس زد. الوغ هاد ليكسبرسيون واش سو فورم دي تيرم او بيان دي فاكتور؟ نو، هذا سو فورم دي فاكتور، عباره عن ماذا؟ عن عوامل. هذا عامل وهذا عامل وهذا عامل. شحال عندي من عامل؟ 3 فاكتور. هذا سو فورم دي تيرم. شحال عندي من حد؟ عندي 3 الحدود، الحد الاول والحد الثاني والحد الثالث. الوغ هنا عندي جوج الانواع ديال التعابير الرياضيه. كيكون عندي تعبير رياضي منشور واللي تيكون عباره عن حدود، وتيكون عندي تعبير رياضي معمل اللي كيكون عباره عن ماذا؟ عن عوامل. كيسيون، كيفاش دابا ندوز من اون اكسبرسيون ماتيماتيك ديفلوبي اون اكسبرسيون ماتيماتيك فاكتوريزي؟ كيفاش نتحول من واحد التعبير رياضي منشور لتعبير رياضي معمل، او ندوز من واحد التعبير رياضي معمل لتعبير رياضي منشور؟ نبداو بالحاله الاولى، يعني كيفاش ندوز من واحد التعبير رياضي معمل، يعني سيتادير سو لا فورم دي فاكتور اون اكسبرسيون ماتيماتيك سو فورم دي تيرم. كيفاش نحول واحد التعبير رياضي على شكل عوامل لتعبير رياضي على شكل حدود؟ هنا كنخدموا باش بلو ديفلوبمون، تنخدموا بما يسمى بالنشر. النشر ديال واحد التعبير رياضي او تعبير حرفي معين. اذا كيفاش كنشروا واحد التعبير حرفي؟ اذا هنا عندي مجموعه القواعد اللي خصكم تضبطوها مزيان، او مجموعه انواع الامثله اللي خصكم تضبطوها مزيان باش تفهموا معايا شنو هو النشر، او شنو هو تحويل تعبير رياضي من معمل الى تعبير رياضي منشور. نبداو بابسط حاجه في النشر ديال التعابير الرياضيه. مثلا كانت عندي كا واحد العدد مثلا حقيقي ولا عدد نسبي ولا عدد جذري على حسب المستوى اللي كتقراو فيه. الوغ كا فاكتور مثلا ا بلس بي، هادو تا هما اعداد. الوغ هذا سي اون اكسبرسيون ماتيماتيك فاكتوريزي. علاش؟ لحقاش عباره عن عوامل. باش عرفنا عوامل، واش عندي هنا حدود؟ لا، ما عنديش حدود. كا راه هي كا فوا ا بلس بي، او بيان كا فاكتور ا بلس بي، كا عامل ا بلس بي. الوغ هذا راه عباره عن ماذا؟ عن تعبير رياضي معمل. بغيت نحولو انا لتعبير رياضي منشور. الوغ كيفاش نحولو لتعبير رياضي منشور؟ تنوزع هاد الكا هادي على هاش؟ كنوزعها على ا وعلى بي. ردوا البال معايا مزيان وناخذوا بعين الاعتبار الاشاره لو سين ديال لو برودوي. كا فوا ا هي كا ا من طبيعه الحال كا ا بلس كا فوا بي هي كا بي. تري بيان، كا فوا بي سي كا بي. مفهوم؟ نفس الشيء اذا كانت عندي مثلا ا بلس بي وهنا فوا كا، الوغ لا ميم شوز. هنا الله يرضي عليكم نفس الشيء، بغيت ننشر ندير كا فوا ا كا فوا بي، سيتادير كا ا بلس كا بي. ناخذ واحد ليكزامبل بسيط باش تشوفوا راسكم واش فهمتوا كيفاش كنشر واحد التعبير مكتوب على شكل عدد في مجموع. الوغ ناخذ مثلا 3 فاكتور x moins 5. الوغ بور ديفلوبي سيت اكسبرسيون ماتيماتيك شنو غادي ندير؟ 3 فوا x سي 3 x ou le plus sur le moins c'est moins. Le produit de nombre de signes contraires est un nombre négatif. 3 fois 5 c'est 15. Alors هذا حولته من تعبير رياضي معمل sous forme des facteurs، هذا فاكتور وهذا فاكتور، التعبير الرياضي على منشور، هذا تاغم وهذا تاغم. الوغ شنو العمليه درت؟ هذه درت العمليه ديال النشر. واضح؟ نزيد اكزومبل اخر. عندي مثلا موان 5x فاكتور دو x بلس 3 موان 4y مثلا. هذا سي اون اكسبرسيون ماتيماتيك ديفلوبي. علاش؟ لحقاش سو فورم دي فاكتور. عندي هذا الحد الاول، عفوا العامل الاول، وهذا العامل الثاني. الوغ هذا فاكتور وهذا فاكتور. اشنو خصني ندير؟ خصني نحولهم لماذا؟ نحولهم الى حدود. هاد موان 5x شنو غادي نديرو؟ غنوزعوها على 2x، غنوزعوها على 3، وغنوزعوها على موان 4y. الوغ علاش غنحصلو
moins plus c'est moins, 5 fois 2 c'est 10, ou x fois x c'est x à la puissance 2 من طبيعة الحال، لحقاش لو برودوي الله يرضي عليكم x fois x هذا عنده 1 وهذا عنده 1 alors c'est x à la puissance 2. ردوا البال معايا مزيان الله يرضي عليكم، القواعد ديال القوى مهمة في النشر والتعميلة، ضروري خصكم تكونوا ضابطين القواعد ديال القوى. alors le moins fois plus c'est moins، 5 fois 3 c'est 15 x من طبيعة الحال، وهنا le moins fois le moins c'est plus، و 5 fois 4 c'est 20 x y 20 x y. Très bien. alors حصلنا على une expression mathématique اللي هو développé منشور. علاش؟ لحقاش هادو سون دي تيرم، الحد الاول الحد الثاني والحد الثالث. واضح؟ نزيدو مثلا مثال اخر، عندي باغ اكزومبل 2x facteur x à la puissance 3 moins 4x plus 2. Alors comment développer cette expression? La même chose بنفس الطريقه الله يرضي عليكم. alors هذا غنوزعوه على هذا ونوزعوه على هذا ونوزعوه على هذا. علاش غنحصلوا 2 très bien لحقاش plus fois plus x fois x à la puissance 3. هنا on garde x et on additionne les exposants. هذا عنده 1 وهذا عنده 3 c'est 4. plus fois moins c'est moins, 2 fois 4 c'est 8, x à la puissance 1 fois x à la puissance 1 c'est x à la puissance 2. 2 fois 2 c'est 4 x. Très bien. حصلنا على une expression mathématique qui veut dire développer. alors ملي كنقول le développement c'est-à-dire transférer une expression mathématique factorisée en une expression mathématique développée. نحول واحد التعبير رياضي معمل الى تعبير رياضي منشور. اذا عطينا المثال ديال الاول، اذا كان عندي عدد في مجموع. واضح؟ اذا كان عندي عدد في مجموع. ندوزو للمثال الثاني، اذا كان عندي مجموع في مجموع ولا فرق في فرق. باغ اكزومبل عندي مثلا a plus b فاكتور c plus d، يعني عندي واحد المجموع في مجموع، ماشي عدد في مجموع كما خدينا في المثال الاول. عندي مثلا هنا k فاكتور a plus b وهنا a plus b فاكتور k، يعني هنا عندي عدد في مجموع او مجموع في عدد. ناخذ الحاله الثانيه اللي كيكون عندي فيها عدد او مجموع في مجموع. باغ اكزومبل عندي مثلا a plus b فاكتور c plus d. alors كيفاش انا نشرح هذا التعبير الرياضي هذا؟ ردوا البال معايا مزيان باش تفهموا، شي حاجه بسيطه وسهله بزاف. alors ملي كنبغي نشرح هذا التعبير هذا، انا خصني نوزع a على الحدين هادو اللي داخل اقواس بجوج، يعني نوزعها على a ونوزعها على c ونوزعها على d. تنسالي من a عاد ندوز ل b. alors a c و a d. ملي ندوز ل b كذلك نفس الشيء، غنوزع b على من؟ غنوزع b على c وغنوزع b على d. alors علاش غنحصلوا ac ad bc bd؟ اللي ما فهمش مزيان نزيد نشرح ونوضح اكثر. خديت a على ما غنوزعها؟ غنوزعها c plus d، وغناخذ b plus b تاهي على ما غنوزعها على c plus d. alors علاش غنحصلوا؟ حنا رجعنا للحاله الاولى ac plus ad ac plus ad plus bc plus bd. alors حصلنا على نفس الجواب، لا في الحاله الاولى لا في الحاله الثانيه. واضح؟ ناخذ اكزومبل باش تفهموا كيفاش كنشر التعبير الرياضي مكتوب على شكل جداء ديال مجموعين او جداء فرقين. مثلا عندي 2x moins 3 فاكتور 4x بلس 5 مثلا. مطلوب مني نشرح هذا التعبير هذا. الوغ ساهل، نبداو ب 2x نوزعوها على هادو بجوج وندوزو لموان 3 نوزعوها على هادو بجوج. ولكن الله يرضي عليكم دائما ردوا البال الاشاره، الله يرحم لكم الوالدين. 2x fois 4y c'est 8x à la puissance 2. 2 fois 5 c'est 10x. Moins 3 fois 4 c'est moins 12x. Au moins 3 fois 5 c'est moins 15.
Très bien. Alors, حصلنا على une expression mathématique développée ولكن واش مبسط؟ علاش قرينا التبسيط؟ باش إلا كان عندي واحد التعبير رياضي غير مبسط نقدر أنا نبسطو دابا. Alors, علاش غنحصل 8x au carré 10x moins 12x c'est moins 2x moins 15. Alors, هذا c'est une expression mathématique développée et réduite. راه منشور ومبسط في نفس الوقت. واضح؟ نزيد نعطي مثال آخر. Par exemple, عندي مثلا 4x moins 3 sur 2 facteur مثلا 5x plus 5 sur مثلا 4. Alors, إذا بغيت ننشر هذا التعبير الرياضي ساهل غادي نشد 4x نوزع على 7x ونوزع على 5 sur 4. لا ميم شوز بالنسبة ل 3 sur 2 نوزع على 7x وعلى 5 sur 4. Alors 4x fois 7x c'est 28x à la puissance 2. 4x fois 5 sur 4 ردوا البال معايا مزيان الله يرضي عليكم 4x fois 5 sur 4. Alors هنا plus 4x fois 5 sur 4. الله يرضي عليكم ردوا البال ما بغاش نحسبها مباشرة باش تفهموا. moins 3 sur 2 fois 7 sur x c'est-à-dire moins 3 sur 2 fois 7x وبقات عندي moins 3 sur 2 fois 5 sur 4. moins 3 sur 2 fois 5 sur 4. Très bien. علاش غنحصل في هذه الحالة هذه على 28x à la puissance 2. 4 غتختزل مع ال 4 لحقاش on peut simplifier diagonalement إلا كان عندي la multiplication. x fois 5 c'est 5x. 3 fois 7 c'est 21 c'est-à-dire 21 sur 2 x. On a عندي moins 3 sur 2 fois 5 sur 4 il y a moins 15 sur 8. Très bien. فينا هما اللي نقدر نبسط مع بعضياتهم. Alors هذه عندنا x وهذه عندنا x. Alors on peut simplifier c'est-à-dire 28x à la puissance 2. هنا on cherche le dénominateur commun c'est 2. Alors هنا غتجيني 10x moins 21x moins 15 sur 8. Très bien. Alors là, j'en ai 28x à la puissance 2. 10 moins 21, c'est moins 11 sur 2x moins 15 sur 8. On a une expression mathématique développée et simplifiée. راه عبارة عن تعبير رياضي منشور ومبسط. الوغ هذا الشيء بالنسبه ولا فيما يخص النشر. باش تزيدوا تفهموا اكثر غادي نديروا عاوتاني بوز وتخدموا معايا واحد لابليكاسيون غادي نديروها دابا. يلا بقاو معايا. الوغ هذا هو ليكزارسيس ديال الديفلوبمون. ما تنساوش ديروا بوز الفيديو وتخرجوا في الدفتر ديالكم وعاد تصحوا معايا صافي. الوغ نبدا انا التصحيح دابا. هنا عطيني ديفلوبون اي ريدويزون مطلوب مني لي ننشر ونبسط الوغ في هذه الحاله هذه اش غادي ندير؟ غادي نوزع 2x على من على x au carré moins 3x au 5. 2x fois x au carré c'est 2x à la puissance 3. ردوا البال معايا مزيان الله يرضي عليكم. دائما ليسينا ما تنساوش الاشارات. Plus fois moins c'est moins 2x fois 3x c'est 6x à la puissance 2. هنا plus fois plus c'est plus 2x fois 5 c'est 10x. On douze ثانية moins x au carré facteur x plus 6. Alors هذا c'est une expression اللي هو factorisé. غادي نشرو moins fois plus c'est moins x au carré fois x c'est x à la puissance 3. Moins fois plus c'est moins x au carré fois 6 c'est 6x au carré. Très bien. دابا نشرت ولكن واش جاوبت على السؤال؟ مازال لحقاش انا طالب مني ننشر ونبسط ديفلوبون اي ريدويزون الوغ كنمشي اللي عندهم الميم دوغري ميم باز و ميم دوغري. عندي 2x au carré à la puissance 3 bien au cube au moins x au cube. Alors 2x au cube moins x au cube. ونمشيو عاوتاني moins 6x à la puissance 2 moins 6x à la puissance 2. Très bien. Plus 10 x. Alors, on peut additionner ces deux termes. On dit 2x à la puissance 3 moins x à la puissance 3 c'est x à la puissance 3. هنا moins 6 رد البال كاين اللي تيمشي يقول لك راه عندي هادو دو نومبر اوبوزي. امتى كيكونوا دو نومبر اوبوزي؟ الا كانوا عندهم دي سين كونترير يعني اشارتين مختلفتين. Alors moins 6 plus 6 c'est 12x à la puissance 2 plus 10x. واش هنا نقدر نزيد نبسط هذا التعبير؟ لا. الوغ حصلت على تعبير رياضي
مبسط. الوغ هادشي بالنسبه لأ. ندوزو دابا لبي. شنو عندي في بي؟ ديفلوبون اي ريدويزون بي. ديفلوبون اي ريدويزون بي. الوغ في البي عندي بي ايغال 3x facteur de x moins 5 moins 2x plus 1 facteur x moins 1. Très bien. Alors, on 3x fois 2x, c'est 6x à la puissance de 3 fois moins 5, c'est moins 15x. Est-ce que c'est clair? 12 d'abord, هنا moins. Alors, بالبال معايا هنا الله يرضي عليكم. هنا بزاف منكم تيخطأ. دائما ملي كيكونوا لي بارونتيز سي لي بارونتيز سون سكسيدي ديسيون موان نخلي اخويا انا الناقص ونفتح القوس عاد نشر. علاش؟ لحقاش ملي كيكونوا الاقواس مسبوقين باشاره ناقص كيتغير ما بداخل الاقواس. الوغ انت هنا الا درتي ناقص ومشيتي كدير نشر يعني الناقص راه غندخلها على 2 اكس. الوغ الله يرضي عليك قبل ما نبدا نشر نخلي انا ديك الناقص فين ما تلقى واحد الجداء يعني واحد التعميم وكاين عندك ناقص خلي الناقص وافتح القوس ونشر هادشي عادي. الوغ هنا 2x fois x سي 2x au carré. هنا 2x fois moins 1 سي moins 2x. هنا 1 fois x سي x. هنا 1 fois moins 1 سي moins 1. دابا عاد نحيد هذوك الاقواس اللي خليت 6x au carré moins 15x. هنا les parenthèses sont succédées d'ici moins. Alors on change le signe des termes qui ont entre parenthèses. Alors هادشي غيتغير كيفاش داير هذا بلس غيولي موان دو اكس او كاري. كيفاش داير هذا موان غيولي بلس دو اكس. هذا بلس غيولي موان اكس وهذا موان غيولي بلس. واضح؟ الوغ قبل دائما الله يرضي عليكم قبل ما نمشي نبدا نحسب تنشوف واش عندي دي نومبر بروبوزي. ما عندناش دي نومبر بروبوزي الوغ نجمعوا اللي عندهم même degré. 6x à la puissance 2 moins 2x à la puissance 2. دائما تبداو من اكبر درجه. moins 15x plus 2x moins x plus 1. Très bien. Alors 6 moins 2 c'est 4x à la puissance 2. Moins 15 plus 2 c'est moins 13. Moins 13 moins 1 c'est moins 14x plus 1. Alors هادشي بالنسبة للتعبير ديال B. واضح؟ ندوزو دابا l'expression de C. ردوا البال معايا مزيان الله يرضي عليكم باش تفهموا هاد l'expression الخط هذا. واضح؟ Alors, بالنسبة l'expression de C, on a développant et réduisant C. عندي C égale moins de x facteur x moins 6 facteur x plus 5. هنا نقدر نجيو ندير moins de x fois x fois x moins de x fois x fois 5 moins de x fois moins 6 fois. ولكن هنا نتوما غادي نتلفوا. الوغ نبداو الله يرضي عليكم ملي كيكون عندي بليزيور فاكتور نبدا نخدم حاجه بحاجه. نخلي دائما هذا ونحسب هذا. عندي موان دو اكس ونمشي ونشر هادو مع بعضياتهم. x fois x c'est x à la puissance 2. x fois 5 c'est plus 5x. Moins 6 fois x c'est moins 6x. Ou moins 6 fois 5 c'est moins 30. واضح؟ ونزيد نشر عاوتاني هذاك اللي خليت. moins 2x fois x au carré c'est moins 2x à la puissance 3. Moins fois plus c'est moins 2 fois 5 c'est 10x au carré. Moins fois moins c'est plus 2x fois 6x ou bien fois moins 6x c'est 12x à la puissance 2. وعندي هنا moins 2x fois moins 30 c'est plus 60x. Très bien. Alors هنا نمشي نجمع اللي عندهم الميم دوغري مع بعضياتهم. Moins 2x à la puissance 3, moins 10x à la puissance 2 plus 12x à la puissance 2, c'est 2x à la puissance 2 plus 60x. وكنكون حصلت على une expression mathématique اللي منشور ومبسط. إذا من بعد ما عرفنا كيفاش نحولوا واحد التعبير الرياضي معمل التعبير الرياضي منشور بواسطة عملية النشر، غادي ندوزو دابا ونتعرفوا على كيفاش نحول واحد التعبير رياضي منشور لتعبير رياضي معمل واللي كتسمى هذه العملية لا فاكتوريزاسيون. Alors comment factoriser une expression algébrique ou bien une expression littérale. Alors إلا عندي دابا واحد التعبير رياضي منشور باغ اكزومبل عندي مثلا A égale 5A plus 3 مثلا B
A moins X A. C'est une expression mathématique ou bien une expression littérale développée على شكل حدود. شحال عندي من حد هنا؟ 1 2 3 إلى آخره. شنو مطلوب مني أنا؟ نعمل يعني نحول هذا التعبير الرياضي المنشور إلى تعبير رياضي معمل. كيفاش ندير تنحول هذا التعبير الرياضي؟ بزاف منكم تيجي التعبير صعيب وصعب من النشر وكذا. بالعكس، إلا ضبطتي الأمور وحاولتي تفهم غادي يجيك داكشي ساهل. ألوغ هنا كنمشي ندير واحد المراحل، إلا تبعتي هاد المراحل غيجيك بصير التعميم. ألوغ هنا أول مرحلة كنحدد لو نومبر دي تيرم. شحال عندي من حد أنا؟ كومبيان تيرم دون سيت إكسبرسيون ماتيماتيك؟ 1 2 3 تيرم. الحد الأول، الحد الثاني، الحد الثالث. مزيان. شنو كيفرق ما بين الحدود؟ بليس أو موان. مزيان. ندوز للمرحلة الثانية، ليطاب 2. تنحدد لو فاكتور كومان، واحد العامل مشترك. يقدر يكون واضح ويقدر يكون مخبي لك العامل المشترك. ردوا البال معايا مزيان. كنحدد الفاكتور كومان. الوغ شنو هو العامل المشترك؟ يعني الحاجه اللي كاينه هنا وهنا وهنا. هو اش؟ هو من بعد ما كنحدد العامل المشترك، اذا وجد من طبيعه الحال، في حاله اذا لم يوجد العامل المشترك، هذه غنشوفوها في الجزء الثاني من الدرس اللي غنديروه في فيديو اخر ان شاء الله، واللي غادي يتعلق بلي زيدونتيتي روماركابل، المتطابقات الهامه. الوغ عندي انا هنا عامل مشترك. الوغ كنعمل به فاكتور. تري بيان، عملت. الوغ حولت هذاك التعبير لعوامل. كان عندي حدود، انا حولت عملت باش مزيان. شنو غيبقى عندي هنا؟ 5 اللي كانت عندي، داكشي اللي عملت فيه راه بحال ضربت فيه هنا، تنقسم عليه هنا. 5 sur 5 واضح؟ بليس عفوا سور عفوا صافي واضح. نفس الشيء هنا 3 بي sur moins x sur بحال ما درت حتى شي حاجه. شديت واحد العدد ضربته بداك التعبير كامل وقسمت عليه. مثلا الى عندك اكس، الوغ تقدر تكتبها هي فوا اكس سور مشات مع بقات لك اكس. الوغ هنا تنضرب ونقسم على نفس العدد. هذا الشيء هو المقصود بالتعميم. الوغ علاش غنحصل انا هنا فاكتور؟ هذه مشات مع هذه، الوغ غيس هنا مشات مع شنو غتبقى عندي 3 بي موان مشات مع شنو بقى عندي اكس. الوغ انا حصلت على ماذا؟ على واحد التعبير رياضي معمل. اذا كيفاش درت لك التعبير الرياضي معمل؟ تبعت واحد المراحل معينه. نزيدو نعطيو اوتر اكزومبل. عندي مثلا بي فاكتوريزي بي، عندي مثلا 2 اكس على بويسونس 3 موان 4x à la puissance 4 مثلا plus 8x à la puissance 2. هذا une expression mathématique développée. شنو مطلوب مني؟ نعمل هذا التعبير الرياضي. الوغ المرحله الاولى نحدد لو نومبر دي تيرم 1 2 3 ونحدد الفاكتور كومان اللي واضح واللي مخبي. راه قلت لكم بعض الحالات تيكون هذاك العامل المشترك مخبي. الوغ هنا شنو هي الحاجه اللي واضحه؟ x. هنا ملي كيكون عندي لي بويسونس، عندي هنا اكس وعندي هنا اكس وعندي هنا اكس. الوغ راه الفاكتور كومان راه هو اكس، ولكن شنو غناخذ؟ واش اكس على بويسونس 1 اكس على بويسونس 2 اكس كناخذوا اللي عنده اقل درجه. هذا الدوغري ديالو 2، هذا الدوغري ديالو 4، هذا الدوغري ديالو 3. الوغ شنو اللي غناخذوا؟ غناخذوا 2. الوغ اكس على بويسونس 2 هو الفاكتور كومان. مزيان. واش مازال عندي شي فاكتور اخر؟ 8 و 4 و 2. 8 est un multiple de 4 et de 2. الوغ 8 راه مضاعف ديال 4 ومضاعف ديال 2. الوغ بيناتهم واحد العامل مشترك 2 و 4 و 8. شنو هو؟ هو 2. واضح؟ كاين واحد الفاكتور كومان عاوتاني هو 2. اذا باش غنعمل عملت ب 2 x على بويسونس 2. نفس الشيء هنا عندي 2 x على بويسونس 3 sur 2 x على بويسونس 2. داكشي اللي ضربت فيه هنا كنقسم عليه هنا moins 4x à la puissance 4 sur 2x à la puissance 2 plus 8x à la puissance 2 sur 2x à la puissance 2. Très bien. Alors, je n'ai pas dit 2x à la puissance 2 facteur. Mchat 2 مع 2. x à la puissance 3 sur x à la puissance 2, c'est x à la puissance 3 moins 2, c'est x à la puissance 1, c'est x. Moins 4x à la puissance 4 sur 2x à la puissance. Mchat 4 مع 2. Alors, je prends 2x à la puissance 4 sur x à la puissance 2, c'est x à la puissance 2. 8x au carré, مشات x au carré مع x au carré بقات 8 sur 2 c'est 4. الوغ شنو درت هنا؟ عملت. واضح؟ مفهوم؟ حصلت على اون اكسبرسيون ماتيماتيك اللي هو
معمل. طيب ندوزو دابا ليكزومبل اخر سي مثلا. الوغ سي مثلا عندي فيها اكس موان 2 فاكتور مثلا ولا بيان فاكتور اكس بلس 4 بلس مثلا x plus 4 facteur de x moins 3 مثلا. هذا اون اكسبرسيون ماتيماتيك اللي هو ديفلوبي. غتقول لي الاستاذ هنا راه تعميد، انا كنهضر على الاكسبرسيون كامل واش منشور ولا معمل. منشور علاش؟ فيه جوج الحدود، الحد الاول والحد الثاني. شنو هي الحاجه اللي كتكرر ليا في الحدين بجوج؟ الوغ هي x بلس 4. الوغ في هذا الحد هذا عندي x بلس 4 وفي هذا الحد هذا x بلس 4. بزاف منكم كيقول لك الاستاذ راه x. انا قلت لكم قبيله ان هذا كامل كيتعتبر عدد واحد، هذا كامل كيتعتبر عدد واحد. الله يرضي عليكم. الوغ شنو هي الحاجه اللي معوضه هنا وهنا؟ هي x بلس 4. الوغ لو فاكتور كومان سي x بلس 4. اون فاكتوريز بار x بلس 4 ونقسموا عليها. الوغ ملي غنقسموا عليها في هذه الحاله غتختزل. شنو غيبقى عندي؟ x موان 2. باش ما نبقاش ندير هذه الخدمه هذه لحقاش باش نشرح لكم بها. x موان 2 بلس نفس الشيء هنا x بلس 4 غنقسموا عليها. اش غتبقى عندي؟ دو x موان 3. ومن طبيعة الحال نحسبوا هادشي اللي داخل الأقواس ونبسطوه. x بلس 4 x بلس 2x سي 3x موان 2 موان 3 سي موان 5. إلا ما فهمتوش هادي نزيد نعطي أمثلة أخرين باش تفهموا أكثر. ألو حصلت على إون إكسبرسيون ماتيماتيك ديفلوبي. نزيد أمثلة أخرين باش تفهموا أكثر. ألو ناخذو مثلا عندي مثلا واحد التعبير رياضي منشور وغادي نحولو إلى تعبير رياضي معمل. très bien. Alors ناخذو مثلا d égale x moins 2 facteur x plus 1 مثلا moins x plus 1 le tout à la puissance 2. Très bien. Alors هنا عندي une expression mathématique développée. Combien de termes ici? Il y a deux termes. الحد الأول والحد الثاني. Alors الله يرضي عليكم ركزوا مزيان. دابا غنشرحها بطريقة سهلة. Alors ملي غنبغي نعمل غنقلب على الفاكتور كومان في هذا الحد وفي هذا الحد. قلنا هذا الشيء كامل كيتعتبر عدد واحد وهذا عدد واحد وهذا عدد واحد. Alors شنو هي الحاجة ولا العدد اللي كيتعاود في هذا الحد وفي هذا الحد؟ Alors هو x بلس 1. Très bien. واضح؟ مفهوم؟ Alors ضربت هذا التعبير كامل في x بلس 1 خصني نقسم على x بلس 1. Alors غتبقى عندنا x moins 2 facteur x plus 1 sur x plus 1. واضح باش تفهموا مزيان. مفهوم؟ موان هنا عندي x plus 1 لو تو او كاري عملت في x plus 1 غنقسم على x plus 1. très bien. Alors هنا تختزلت x plus 1 مع x plus 1. واضح؟ شنو بقى عندي x plus 1 facteur x moins 2. واضح؟ حيدت هذه بقات لي x moins 2. مفهوم؟ موان. ردوا البال هنا. هنا لي بارونتيز سون سكسيدي دي سين موان. الوغ دير موان وخلي اخويا القوس باش ما تخطاش. الله يرضي عليك. هنا x بلس 1 لو تو كاري x. هنا عندك واحد الان. الوغ 2 موان 1 سي 1. صافي. لو كوسيون دو بويسونس دو ميم باس. الوغ شنو كنديرو؟ اون غارد لا باس اي اون سوستري لي زيكسبوزون. سيتادير غادي نحتفظوا بالاساس ونديرو جوج ناقص واحد. شنو غتبقى عندي؟ هي واحد هي x بلس 1. Très bien. Alors شنو بقى عندي هنا؟ x plus 1 facteur x moins 2. Les parenthèses sont succédées de 6 mois. Alors on change. x plus 1 facteur x moins x. Ça nous donne un opposé. شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي moins 2 moins 1 c'est moins 3. ونجيو نكتبها هنا في الاول ديال العدد moins 3. car la multiplication est commutative. ضرب تبادلي. نقدر نقول x plus 1 fois moins 3 ou bien moins 3 fois x plus 1. Très bien. Alors هادشي فيما يخص التعميم. ندوز نعطيكم عاوتاني واحد ليكزيرسيس وديروا بوز خدموه ونصحوه تاني. صافي. الوغ هاد ليكزيرسيس اللي عندنا ديروا بوز خدموا ليكزيرسيس في الكاي ديالكم وتابعوا معايا التصحيح من بعد ما تخدموا وتنتمنى يكون عندكم الاجوبه صحاح. الوغ بالنسبه ل فاكتوريزون ديروا عمي فاكتوريزون الوغ شنو عندي في 21xy moins 7x au carré. Alors, عندي a égale. Alors, quel est le facteur commun ici? Alors, هنا ملي كنشوف هنا عندي x وهنا عندي x. Degré ديال هذا 1 degré ديال هذا 2. Alors, on factorise par x.
21 et 7. عندي هنا واحد الفاكتور اللي كاشي اللي مخبي. هنا 21 est un multiple de 7. Alors le facteur commun c'est 7. Alors هنا 7x. هنا 21 نقسموه على 7 شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي 3. هنا 3y لحقاش x نقسموه على x غتعطيني 1. Moins, هنا 7x au carré, 7 sur 7 غتبقى عندي 1, x au carré sur x غتبقى عندي x. Alors 3y moins x. Alors حنا عملنا a. دوزو دابا ب. فاكتوريزون b. إذا شنو عندي في b؟ عندي 4a facteur a plus 1 plus a facteur 3a moins 1. Alors في هذه الحالة هذه غنقلب على لو نومبر دي تاعو. شحال عندي من حد؟ واحد جوج. شنو الحاجة اللي كتعاود فيهم جوج؟ الوغ هنا عندي a plus 1 هنا ما كتعاودش a plus 1. الوغ هنا عندي a وهنا عندي a. الوغ لو فاكتور كومان سي a. شنو بقى عندي في هذا الحد هذا؟ بقات عندي 4 فاكتور a plus 1. 4 فاكتور a plus 1. واضح؟ وفي هذا الحد شنو بقى عندي؟ بقات عندي 3a moins 1. الوغ نبسطو. هنا غتبقى عندي a فاكتور 4a plus 4 لحقاش غنشرو هنا plus 3a moins 1. اشنو غادي يعطيك هذا الشيء؟ a فاكتور 4a plus 3a c'est 7a و 4 moins 1 c'est 3. Très bien, راه حصلت على تعبير كيفاش داير معمل. دوزو دابا للسي. الوغ شنو عندي في السي؟ فاكتوريزون C. Alors l'expression de C c'est 9ab au carré moins 6a au carré b. ردوا البال عليكم. Alors C. Quel est le facteur en commun؟ عندي هنا a هنا a وهنا b وهنا b. واضح؟ Alors c'est a b. وناخذوا اللي عنده اقل درجة. a هنا 1 هنا 2. alors غناخذوا 1. b هنا 2 هنا 1. alors غناخذوا 1. 9 et 6 عندهم واحد الفاكتور كومان ولا ديفيزيون كومان قاسم مشترك اللي هو 3. الوغ غنعملوا باش ب 3 ا بي. الوغ هنا علاش شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي 3 ا سور ا ما بقاتش بي او كاري سور بي غتبقى عندي بي moins 6 sur 3 c'est 2 a au carré sur a c'est a و b sur b c'est 1. واضح؟ الوغ حصلت على واحد التعبير رياضي معمل. 3ab facteur 3b moins 2a. مازال ليا deux expressions. Factorisons d. Alors d égale 2x moins 3. Désolé. Alors عندي 2x moins 3 moins 2x moins 3 le tout au carré. Alors هنا إلا لاحظتوا كتشوف هنا راه عندي حد وهنا حد وهنا. لا شوف هذه تقدر تكتبها على شكل حد واحد 2x moins 3. alors هنا ولاو عندك دو تيرم. شنو هي الحاجة اللي كتعاود فيهم جوج؟ هي 2x moins 3. alors on factorise par 2x moins 3. حيدنا 2x moins 3 هنا نقسموا عليها. اش غنقسموا عليها؟ نقسموا على 2x moins 3. شنو غيبقى عندي؟ 1 moins 2x moins 3 هنا 2 على بويسونس 2 غنقسموا على 2x moins 3 غتبقى ليا 2x moins 3. وردوا البال الاقواس مسبوقين باشاره ناقص. ديما ندير القوس الله يرضي عليكم. c'est-à-dire 2x moins 3 facteur 1 moins 2x plus 3. alors شنو غادي يعطيني هذا الشيء؟ 2x moins 3 facteur شنو بقى عندي؟ 1 plus 3 c'est 4 c'est moins 2x plus 4. très bien. دابا ندوزو للمثال الاخير اللي عندي فيه التعبير ديالها هو 4x facteur x moins 1 moins 4x plus 1. alors égale 4x plus 1 facteur x moins 1 moins 4x plus 1. ça donne. alors quel est le facteur commun؟ 4x plus 1 4x plus 1. كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا تنزل بشويه لحقاش داير شرحت هادشي. شنو بقى عندي هنا؟ x moins 1 وهنا 4x plus 1 نقسموا عليه. اش غتبقى عندي؟ غتبقى عندي 1. c'est-à-dire e égale 4x plus 1 facteur x moins 1 moins 1 c'est moins 2. très bien. اذا هادشي فيما يخص التعميل. من طبيعه الحال مازال عندي الجزء الثاني في هذا الدرس هذا واللي كيتعلق بالمتطابقات الهامه. الوغ الله يرضي عليكم حاولوا تعاودوا هذا الشيء وتفهموه مزيان باش في المتطابقات الهامه ما يجيكمش داك الشيء صعيب. اذا نتمنى تكونوا ضبطتوا مزيان شنو هو المفهوم ديال التعبير الرياضي، كيفاش
شنو هو الحساب الحرفي، كيفاش كنبسط واحد التعبير الرياضي، وشنو هو المفهوم ديال النشر، وشنو هو المفهوم ديال التعميل. الوغ هذه هي نهايه الفيديو، ما بقى لي الا نقول لكم حظ موفق والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش تدعموا القناه ديالنا، وديروا لايك الى عجبكم المحتوى اللي كنقدمه، واللي ما فهمش شي حاجه يديرها في كومونتير ونجاوبكم في فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.